السلام عليكم. بيبدأ الفيلم بمايكل المهندس المعماري وهو في بيته مع اولاده بين وسامانتا، وبيبقى مهتم بشغله اكتر من اهتمامه بعيلته. واولاده بيسألوه على بيت الشجرة اللي وعدهم بيه فبيعتذر لهم لانه مشغول. وقبل ما بيمشي دونا مراته بتوصيه ما يتأخرش علشان مسابقة السباحة بتاعت بن. وبيروح مايكل بسرعة لشغله وبيقدم تصميمه للقرية السياحية اللي عملها الامير عربي، وبينبهر مديره وكل الموجودين. وساعتها مديره بيرشحه يقوم بتصميم مشروع مهم جدا، ولو نجح فيه هيرقيه. وبعدها مايكل بيشتغل وبينسى مسابقة ابنه، وبيروح متأخر وبيشوف ابنه بيحضن بيل المدرب بتاعه لأنه أقرب له من أبوه. لكن الغريبة إنه ما بيهتمش وبيفضل يتكلم مع مديره في التليفون. ولما بيروحوا مايكل بيقول لدونا إنه مضطر يأجل الرحلة اللي كان واعد بيها الولاد لأنه مسك شغل جديد مهم، فبتتضايق لأن الرحلة دي هي الحاجة الوحيدة اللي هتجمعهم كعيلة، خصوصا إنه ما بيقعدش معاهم خالص. فمايكل بيتعصب لأنه بيعمل كل ده علشانهم وهم مش مقدرين، وبيمسك الريموت علشان يفتح التلفزيون. فبيطلع ريموت طيارة لعبة وبتيجي في وشه وبيتضايق، وبيقرر انه يروح يشتري ريموت شامل يشغل كل الاجهزه اللي في البيت. وبيدخل محل كبير وبيشوف سرير معروض فبيستريح عليه وعينيه بتروح في النوم. وبيلمح باب غريب في المحل فبيدخله، وهناك بيقابل شخص اسمه مورتي. ومايكل بيساله على ريموت شامل فبيقول له مورتي انه لسه واصل له احدث ريموت بتكنولوجيا عاليه جدا وما نزلش لسه في الاسواق، وهيديهوله مجانا بس مش هينفع يرجعه تاني. فبياخده مايكل وبيرجع يشتغل في بيته، وبيفضل الكلب ينبح وبيعمله ازعاج. فبيهزر مايكل معاه وبيوجه له الريموت ناحيته وبيوطي الصوت. والغريب ان نباح الكلب بيوطى، وبيستغرب مايكل وبيبقى فاكر ان الدواء اللي اخده عامله تهيؤات، بس بيفضل يدوس على زراير الريموت وبيتاكد ان هو السبب. فبيخاف وبيجري على اوضته. وتاني يوم صاحبة دونا بتيجي تفطر معاها وبتفضل تتكلم كتير وبتعمل لمايكل ازعاج، فبيمسك الريموت وبيجرب يوطي صوتها وفعلا بتسكت نهائي. وتاني يوم مايكل بيروح لمورتي علشان يفهم ايه اللي بيحصل، فبيقول له يجيب القائمه بتاعه الريموت. وبيدوس مايكل على زرار استعراض القائمه وفجاه بيلاقي نفسه جواها وكل ذكرياته من وهو صغير قدامه، وان حياته كلها متسجله. وبرضه بيبقى متخيل ان كل دي تهيؤات. ومورتي بيطلب منه يدوس على ذكرى منهم، فبيجيب نفسه وهو في مكتبه شغال، وبيدوس على زرار التسريع فبيجيب امه وهي بتولده. وبيعرفه مورتي ان كل اللي عليه انه يفكر في الوقت والمكان، ويدوس على الريموت وانه جهاز امكانياته قويه ولازم يكون حذر في استخدامه. وبيبدا مايكل يتخطى كل حاجه ممكن تضايقه او تعمل له ازعاج او تعطله عن شغله، زي جارهم كيفن المتنمر اللي بيلعب مع ابنه بكره البيسبول وبيتريق عليه انه ما بيعرفش يحدفها. فبيتضايق مايكل وبيستخدم الريموت وبيخلي الكره تيجي في وش كيفن. وبنته اللي بتكون بتلعب مع اصحابها وعامله دوشه في البيت فبيتخطى فتره لعبها. وكمان العشاء مع اسرته ووالده ووالدته بيتخطاه لحد ما بيوصل لمكتبه، وبيكون قاعد بيشتغل وبيبقى تعبان وبيكح. فبيعدي فترة مرضه وبيصحى من النوم وهو سليم، وبيلاقي نفسه قاعد مع اولاده وبيفطر وبيكون مبسوط جدا وبيغني. وبيركب عربيته وكالعادة الطريق بيبقى زحمة جدا، فبيدوس على الريموت وبيتخطى الزحمة وبيوصل شغله. وبيسلم مدير التصميم الجديد للمشروع، والمدير بيكون مستغرب جدا من سرعته في انهاء التصميم. وبيحضر عشاء عمل مع المستثمرين اللي هيمولوا المشروع، وما بيعجبهمش التصميم وبيقوموا يتكلموا مع بعض لوحدهم. ومايكل بيستخدم الريموت علشان يعرف هما بيقولوا ايه وعايزين ايه بخصوص التصميمات. ولما بيرجعوا بيتفاجئوا انه بيقطع التصميم اللي معاه وبيقول لهم على نفس الافكار اللي هما بيفكروا فيها وعايزين ينفذوها في المشروع. وطبعا بيعجبوا بيه جدا وبيسقفوا له، حتى مديره بيكون مذهول. وبيرجع مايكل لبيته وهو فرحان لانه نجح، وبكده هيترقى بسرعه ويكون شريك مع مديره. فبيشتري عجل جديد لاولاده وبيحتفل معاهم بمناسبه نجاحه. وتاني يوم بيروح لمديره اللي بيصدمه بانه مش هيرقيه غير لما يعمل تصميم جديد، ولما المستثمرين يحولوا للشركه مبلغ كبير ساعتها هيرقيه ويكون شريكه. فبيتضايق جدا مايكل من مديره وبيقوله ان التصميم هياخد منه شهرين، وبيحبط جدا وبيتضايق وبيرجع البيت. وبيجوا له اولاده ويوروا له رسوماتهم، لكنه بيصدمهم بانها مش حلوه وبيطلع فيها اخطاء كتير. وبيبان عليه انه متضايق جدا، ودونا بتعرف ان مفيش ترقيه وان مديره كذب عليه، فبتحاول تتكلم معاه وتخفف عنه لكنه بيسيبها وبيخرج بره البيت. ولما بيدخل بيقرر انه يستخدم الريموت وبيقدم فتره ترقيته، وبيلاقي نفسه في الشغل والمدير والموظفين بيهنوه على الترقيه وشراكته مع المدير. وبيتكلم مع مديره اللي بيبقى معجب باجتهاده وانجازاته وانه في خلال سنه بيحقق حلمه. وبيتفاجئ مايكل ان الريموت بيتخطى سنه كامله مش شهرين. وبيرجعه البيت وبيلاقي ولاده كبروا شويه، وبيتصدم ان الكلب بتاعه مات وبيحزن عليه جدا.
وولاده ومراته بيكونوا مستغربين جدا من رد فعله لان الكلب ميت من فتره، فبيفتكر ان الريموت فيه عطل وبيتصل بمورتي اللي بيقولوا ان الريموت فيه ذاكره بتحفظ كل اختياراته وبيكررها من نفسه من غير ما يستخدمه مايكل. فبيرجع له الريموت وبيقولوا انه خلاص مش عايزه، فبيرجع لايده تاني وبيرميه في الباسكت وبيرجع له تاني، فبيرميه على الارض وبيكسره وبيتفاجئ انه فوق راسه سليم، ومورتي بيقولوا انه ما ينفعش يرجع الريموت. فبتجيله فكره وتاني يوم بيصحى وبيقرر انه ما ياخدش الشاور بتاعه وما يعملش الحاجات اللي الريموت بيتخطاها، وبيلبس الروب وبيروح بيه الشغل، وبدل ما يركب عربيته بيركب العجله علشان الريموت ما يتخطاش الزحمه. وبيوصل الشركه وبيتسحب وبيدخل للمدير علشان ما حدش يشوفه بالروب، وخصوصا في اول يوم بعد الترقيه. والمدير بيستغرب من لبسه، لكن مايكل بيكمل كلامه معاه وبيقول له مش مهم اللبس، المهم الانجاز في العمل. وساعتها المدير بيتحمس لكلامه وبيقلع قميصه هو كمان، وبيعرفوا انه مسافر المغرب وانه عايزه يكون مدير قسم الشؤون الدوليه في الشركه بدل إيريك اللي هيمسك مسؤوليات المدير اليوميه اثناء سفره. ومايكل بيرحب بالترقيه والمنصب الجديد، وفجاه الريموت بيشتغل وبيعدي 10 سنين من عمره، وبنشوفه وهو عايش لوحده وشكله اتغير وبقى تخين جدا. ولما بيشوف نفسه في المرايه بيصرخ من الصدمه وبيدوس على الريموت علشان يرجع البيت. وبيوصل وبيلاقي ابنه بين وبنته سامانتا كبار وفي سن المراهقه، وبيلاقي دونا مرتبطه بالمدرب السباحه، فبيتخانق معاه ودونا بتزعق له وبتضرب فيه وبيقع على الارض وبيفقد الوعي. والريموت بيشتغل وبيفوق على صوت دونا، وبيلاقي نفسه في المستشفى وخاسس ورجع زي الاول. ودونا بتقوله ان الدكاتره اكتشفوا انه عنده سرطان، لكن قدروا يسيطروا عليه قبل ما ينتشر وهو دلوقتي كويس. ده غير ان عمليات شفط الدهون اللي هو عملها رجعته زي الاول، وبيبقى عايز يعرف هو من امتى وهو عيان، فبتقول له من 6 سنين. وساعتها بيعرف ان الريموت تخطى 6 سنين من عمره، وبيتصدم اكتر لما دونا بتعرفه انها دلوقتي متجوزه بيل وانها مش مراته، فبيبقى متضايق جدا ومش عارف يعمل ايه. وبيروح شغله وبيتفاجئ بابنه شاب وسيم وبيشتغل في شركته مهندس، وبيبقى قاعد على مكتبه القديم وبيشوف صوره ابنه وبنته اللي ما بيعرفهاش وبيفتكرها صديقه ابنه، لكن بين بيقوله انها بنته سامانتا. فبيطلب مايكل منه انهم يقضوا وقت مع بعض كلهم، وكمان جده وجدته، بس بين بيقوله ان جده مات وبيتصدم مايكل وبيحزن وبيبكي قدام ابنه اللي بيحاول يهديه، وبيبقى عايز يلغي اجتماعه علشان ما يسيبش ابوه في الحاله دي، بس مايكل بيسيبه وبيروح عند قبر ابوه وبيحاول يشغل الريموت. وهنا بيظهر مورتي وبيقوله ان الريموت مش هياخده لحظه موت ابوه لانه ما كانش هناك اصلا، وبيخلي الريموت يرجع له ذكرى اخر مقابله بينه وبين ابوه. وبيشوف نفسه وهو في مكتبه وابنه بين بيدخله وبيكلمه وهو بيعامله بكل برود وعدم اهتمام. وفي اللحظه دي بيدخل ابوه وبيطلب منه انهم يخرجوا هما الثلاثه مع بعض، لكن مايكل ما بيكونش مهتم ولا باصص حتى عليه. ولما الاب بيحاول يهزر معاه بيصدمه وبيعامله وحش وبيزعق له، والاب بيحزن وقبل ما يمشي بيقوله انه بيحبه. ومايكل في الحقيقه بيبقى متضايق من نفسه جدا على معاملته السيئه لابنه وابوه، وبيوقف صوره ابوه وبيقوله انه هو كمان بيحبه، وبيبوسه وبيدوس على الريموت، وبيرجع قبر ابوه تاني وبيودعه وهو حزين، وبيرجع يدوس على الريموت فبيلاقي نفسه في فرح ابنه بين واقف بيحييه هو وعروسته، وبيروح لامه وبيقول لها انها افضل ام في الدنيا وانه سعيد لوجودها في حياته. وبيشوف دونا مع بيل وبتروح ترقص مع مايكل على اغنيتهم المفضله، وبيتصدم لما بيلاقي بنته سامانتا بتقول لبيل يا بابا، فبيتعب وبتجيله ازمه وبياخدوه على المستشفى. ولما بيفوق بيلاقي ولاده جنبه، وبين بيقول له انه مضطر يسافر في شغل مهم للشركه ويأجل شهر العسل لما يرجع، فمايكل بيقول له ان مراته اهم من الشغل، وبيخرجوه من المستشفى. ومايكل بيفضل ينده على بين وما بيبقاش مستحمل وجوده في المستشفى، فبيقوم وبيفك كل الاجهزه. وهنا بيظهر مورتي وبيحذره انه بكده هيتعب ولازم يرجع سريره، لكنه ما بيهتمش لكلامه وبيروح ورا ابنه وبيخرج من المستشفى وبيجري، وبيفضل ينده على ابنه. وبين بيشوف ابوه واقع على الارض فبيجروا عليه، ومايكل بيقول لابنه ان لازم تكون العيله في المقام الاول وانهم اهم من الشغل، وبيطلب منه انه ما يسافرش ويروح يقضي شهر العسل مع عروسته. وكمان بيقول لبنته انه بيحبها جدا، وبتيجي دونا وبيعتذر لها على كل حاجه وبيموت. وفجاه بيصحى وبيلاقي نفسه على السرير اللي في المحل، وما بيكونش مصدق ان ده كله كان حلم، وبيبقى سعيد جدا ومبسوط. وبسرعه بيركب عربيته وبيروح لابوه وامه وبيقول لهم انه بيحبهم جدا وانه ما عندوش مانع انهم يجوا كل يوم ويتعشوا مع بعض سوا. وبيرجع لبيته وبيقول لدونا انهم هيروحوا رحله التخييم اللي هم عايزينها، والاولاد بتصحى وبيقعد يحضن فيهم وبيقول لهم انهم اهم حاجه في حياته. وبيلاقي على ترابيزه المطبخ الريموت وجنبه كارت من مورتي بيقول له فيه انه شخص طيب وبيتمنى له السعاده بعد ما اتاكد انه هياخد القرارات السليمه في حياته. فبياخد مايكل الريموت وبيرميه، وبيبقى مبسوط انه مرجعش تاني على دماغه زي كل مره، وبيروح لاولاده علشان يطلعوا رحلتهم ويعوضهم عن كل اللي فات.
لو عجبكم الفيديو يا ريت تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتعملوا لايك وشير للفيديو وتكتبوا لنا في التعليقات عن اي مسلسلات او افلام حابين ان احنا نلخصها لكم الفترة اللي جاية.